أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا وكفى به بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا ما شاء الله ما شاء الله قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا وتوكل على الحي لا شك فيه وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده
وتوكل على الحي وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. الرحمن فاسأل به خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. خبيرا. فنان فنان فنان. لا لا ما شاء الله. لا صاحب النغمات. لا ببركة أنت. الله يبارك فيك. ببركة أنت. حياك الله. جزاك الله خيرا. قد أعطاك الله حمد قاري أول في كل عالم. اللهم الله. بركة الشيخ مرشدي حبيبي وأنت الشيخ برشوري. الحمد لله. لا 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 لا. الرحمن الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن
تبارك فنان فنان فنان. نعم الجمال. تبارك الذي جعل في تبارك تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. فنان فنان. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد وعباد الرحمن وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا وعباد
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا خاطبهم الجاهلون قالوا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. خلص موجود ما شاء الله. ان شاء الله. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك
بارك الله في عمرك وصوتك وجمالك. اللهم زد فزد يا شيخ عيدي. ما شاء الله. الله إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك صناعة تاريخية يا شيخ عيدي. ما شاء الله. آمين يا رب. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. وكان الله
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله مكان الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. माशाल्लाह माशाल्लाह, जरा खुल के दाद दें। अभी कारी सब स्टार्ट हो गए हैं इंशाल्लाह, अभी बहुत पढ़ना है इंशाल्लाह। खुल के दाद दें, जरा हाथों को निकालें और खुल के दाद दें। माशाल्लाह, नारे तकबीर, नारे तकबीर। अजमत कुरान, अजमत कुरान। कारी ईदी शोबान, कारी ईदी शोबान। إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم
أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم متاعا لكم ولأنعامكم لا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر
بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. لا وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. بارك الله في عمرك وعلمك يا شيخ، ما شاء الله ما شاء الله. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. जज़ाकुमुल्लाह भाई.